هل ينفع ابقى متفائل في مجتمع مليء بالصعوبات والتحديات؟ هل معنى ان اكون متفائل اني ما اتوقعش السيء؟ يا عم سيء ايه وتفاؤل ايه يا عم؟ ايه يا عم مش اللي جابك هنا؟ ده الفيديو بتاعي انا. انت جايب لي حلقات عن الموت والقتل وتقول لي تفاؤل. محدش يا جماعه اتفرج على الحلقه دي، سيبكم الواد ده. يا عم وسع انت وسع، معلش انا اسف عن اللي حصل ده. فرق شعرة ما بين النجاح والفشل. الفشل هو أصل التفاؤل، الفشل هو أصل النجاح. بصوا، مش معنى ان احنا اتكلمنا انا وهلال في حلقة مع بعض عن الموت ان احنا ما نبقاش متفائلين. لو حابين تشوفوا الحلقة دي هتلاقوها في الوصف. النهارده هنتكلم عن تجارب كتيرة جدا هنتعلم منها ازاي نعرف نتفائل. الناس اللي احنا هنتكلم عنهم النهارده لو كانوا وصلوا لمرحلة يأس في حياتهم ما كانوش قدروا يوصلوا للنجاحات اللي قدروا يوصلوا لها. هل انت شايف ان الناس دي تفرق عنك في حاجة؟ الفرق الوحيد هو ان هم كملوا على حلمهم عشان يقدروا يوصلوا له. وفكرة التفاؤل اصلا هي مش فكرة سهلة ان انت تقدر توصل لها، لان بيبقى فيه ساعات معوقات داخلية، وهو فكرة الشخص الانهزامي، الشخص اللي بيبقى شايف نفسه ضحية للمجتمع، بيبقى شايف ان الظروف هي اللي مأثرة عليه وهي سبب فشله وهي سبب عدم نجاحه. خلاص يا فاشل يا فاشل بلاش يا فندم الكلام ده. بتعصبك يا فاشل. بتعصبك يا فاشل. فبالتالي الفكرة دي من الأفكار اللي بتوقف الإنسان تماما عن أي نجاح يقدر يوصل له، وهو إنه يبقى حاسس إنه ضحية للمجتمع، إنه حاسس إن الظروف والبيئة المحيطة هي السبب في فشله، مع إنه هو لو قدر يتخطى الفكرة دي ممكن يكون النجاح قريب جدا منه. والدليل على فكرة إن النجاح والتفاؤل مش حاجة سهلة جدا هو المقولة الشهيرة اللي كلنا عارفينها إن الرجال الأقوياء بيصنعون أيام الرخاء، وأيام الرخاء بتصنع رجال ضعفاء، والرجال الضعفاء بيصنعون أيام صعبة، وبالتالي الأيام الصعبة بتصنع رجال أقوياء. فملخص الحكمة إن إحنا محتاجينك إنك تكون من الرجال الأقوياء اللي يقدروا يصنعوا فعلا رخاء، إنك تقدر تقف قصاد مشاكلك وتتحدى كل حاجة ممكن تعيقك. ميلودي تتحدى الملل. وهنحكي دلوقتي عن أمثلة لرجال أقوياء قدروا إن هم يحققوا معادلة النجاح ويتحدوا الفشل والإحباط بتفاؤلهم وإصرارهم. أول شخصية معانا النهاردة هي توماس إديسون، وهي شخصية عندها قصص نجاح بعد فشل طويل. وطبعا إديسون مخترع عظيم ومشهور جدا، من أهم اختراعاته هو المصباح الكهربائي والتلغراف وآلة التصوير السينمائي اللي هي الكاميرا أو كاميرا الفيديو. ووصل عدد اختراعاته إلى 2000 براءة اختراع. وبداية قصته والنجاحات اللي قدر يوصل لها دي ما كانتش وليدة اللحظة، النجاحات اللي قدر يوصل لها دي بعد 20,000 محاولة فاشلة. في بداية حياته لما كان صغير كان الأستاذ بتاعه شايفه غبي جدا، لدرجة إن هو كان عايز يخرجه من المدرسة، وبالفعل كلم والدته وطلب منها إن ابنها علشان غبي جدا ما ينفعش يحضر المدرسة تاني. مش بس كمان اضطهاد المدرس اللي كان بيعاني منه إديسون، ده كمان كان بيعاني من ضعف في السمع، واللي اضطر والدته إن هي تاخد إديسون وتعلمه القراءة والكتابة وتتولى رعايته في البيت. كم أنت عظيمة أيتها الأم. وعلى عكس والدته، أبوه ما كانش مؤمن بيه أبدا، وكان بيعامله بالضرب والإهانة. لو كان إديسون بعد كل الظروف دي ووالدته ما وقفتش جنبه والمساعدته المساعدة اللي تستحق فيها الإشادة والتقدير، ما كانش وصل للنجاح وأكتر من 2000 براءة اختراع، ما كانش بقى إديسون اللي كلنا عارفينه النهاردة. وعشان نشوف الإصرار الحقيقي اللي بقى فيه إديسون، إن بعد كل الظروف الصعبة اللي مر بيها دي هو بدأ إنه يشيد المعمل الخاص بيه بحاجات بسيطة وأدوات بسيطة جدا عشان يقدر يبقى هي دي بوابة الاختراعات اللي هنشوفها بعدين في مستقبل إديسون. وكانت هي دي البداية الحقيقية لإديسون المخترع العالم العظيم. من خلال التجربة اللي احنا شفناها وحكيناها لإديسون، شفنا إديسون عانى من مشاكل كتير في بداية حياته، وعانى من صعوبات كتيرة جدا كان ممكن توقف أي حد تاني غيره، لكنه استمر وتعلم إنه ما يوقفش. وشفنا كمان بعد كده لما بدأ في مجال الاختراعات إنه حاول قد إيه أكتر من 20,000 محاولة فاشلة. لو كان يأس أو وقف ما كانش وصل للي هو وصل له،
إديسون ال20,000 محاولة فشل دي كانت بالنسبة له هي 20,000 محاولة بتعلمه إزاي ينجح. 20,000 مرة علمته إزاي يبقى إديسون العظيم اللي وصل ل2000 براءة اختراع وبقى قبلة لأي حد بيحاول إنه يخترع أو يضيف حاجة للعلم، كان بيروح للهيئة الكبيرة اللي أنشأها توماس إديسون. الشخصية التانية اللي هنتكلم عليها النهاردة هي أوبرا وينفري. وكانت طفولة أوبرا وينفري كفيلة إن هي تجعلها مرأة محطمة أو إنها تبقى مريضة نفسيا طوال حياتها، حيث أنها تعرضت لحوادث من الاغتصاب والتحرش في طفولتها. وفي بداية حياة أوبرا وينفري المهنية تم طردها كمراسلة للتلفزيون الأمريكي، وده لأنها زي ما كانوا بيقولوا ساعتها ما عندهاش الموهبة. وبالرغم من البداية القاسية لأوبرا وينفري إلا أنها لم تستسلم، ووصلت مرة تانية في مجال الإعلام، وقدرت بعد محاولات كتيرة جدا إن هي توصل لأكبر وأشهر مذيعة في مجال الإعلام في أمريكا والعالم كله، وأصبحت من أشهر مقدمي البرامج الحوارية حول العالم، وأصبحت أيقونة كل الناس بتتكلم عنها وشخصية ملهمة جدا للجميع. ولمدة 20 سنة متتالية حصلت أوبرا وينفري على العديد من الجوائز والألقاب، ولقبت في النهاية بأكثر امرأة ملهمة في العالم. أوبرا عانت في بداية حياتها من مشاكل كانت ممكن تحطمها وتوقفها، وكمان في بداية حياتها المهنية عانت كتير من الاضطهاد، إلا أنها لم تستسلم، اتعلمت من محاولات فشلها الكتير وقدرت تكون أيقونة للنجاح، وخاصة نجاح المرأة. معادلة النجاح هي المحاولة ثم الفشل مع الإصرار والعزيمة، مع التعلم الجيد من الأخطاء ومفادات الأخطاء السابقة، وبعد كده يجي دور العزيمة والإصرار، إنك بعد ما تتعلم من أخطائك السابقة ما تقفش، إنك تكمل التجربة مرة تانية، بس تكون تفاديت فيها أخطائك اللي أنت عملتها قبل كده. هي دي معادلة النجاح، العزيمة والإصرار وتكرار المحاولة مرة أخرى هينتج عنها بعض المحاولات الفاشلة اللي هتتعلم منها إزاي تنجح في المرات اللي بعد كده. وسر النجاح الأساسي هو إن أنت تتعلم من الفشل. والقصة اللي بعديها هي للعقيد هارلاند، واللي ممكن يكون اسمه مش مشهور ومش معروف للجميع، إلا إن وشه ووجهه هو أيقونة محفوظة للجميع، لأنه هو مؤسس سلسلة مطاعم KFC. سلسلة مطاعم خد فطيرك. في البداية هو ساب دراسته عشان يقدر يخش الحياة العملية ويشتغل في عدة وظائف. اشتغل في مجالات مختلفة جدا، اشتغل حداد، واشتغل رجل إطفاء، واشتغل محامي بعد ما حصل على الماجستير في المحاماة عن طريق المراسلة، واشتغل في شغلانات تانية كتير وتعرض منهم للطرد، لكنه ما فقدش الأمل أبدا، ووصل في مثابرته ونجاحه إنه بقى سنة 1939 بقى عنده فندق ومطعم. لكن حصل حادث مأساوي ما كانش متوقع أبدا، وهو حريق في الفندق والمطعم بتوعه. ومكان الفندق والمطعم اللي اتحرقوا أسس تاني وموقفش مطعم جديد، ولكن برضو للأسف في الحرب العالمية الثانية تم إغلاق المطعم ده. أنا عملت إيه؟ وبعد الإغلاق ده اضطر إنه يعمل موظف في أحد المطاعم حتى سنة 1942، وبعدها اضطر إنه يسافر للولايات المتحدة الأمريكية عشان يبيع خلطة الدجاج اللي كان بيعملها، اللي قدرت تحطه في مقدمة المطاعم على مستوى العالم، وبقى صاحب أشهر سلسلة مطاعم KFC دجاج كنتاكي. ونجاحه اللي بدأه تاني بعد نجاحات وفشل كتير في حياته كان بدأه من عمر 39 سنة. والقصة دي بتأكد لنا إن النجاح ملوش أبدا أي علاقة بالسن. وخلال القصة دي شفنا قد إيه هارلاند مر بظروف كتيرة جدا، ومر بأوقات نجاح عالية جدا لدرجة إنه امتلك فندق ومطعم، وبعد امتلاكه للفندق والمطعم انهاروا وولعوا، وبعد كده ما يأسش وحاول مرة تانية وعمل مطعم واتقفل، حاول مرة بعد كده وراح اشتغل في مكان تاني وبعدين برضه ما نجحش، اضطر ان هو يسافر. القصة دي بتقولك ما تقفش، ما تيأسش، حتى لو اضطريت انك تشتغل في كذا مجال، حتى لو اضطريت انك تعمل كارير شيفت، حتى لو اضطريت
انك تغير حياتك كلها بعد سن كبير، بعد 30، بعد 40، ما تقفش وما تيأسش. القصة اللي بعد كده عن جي كي، مؤلفة سلسلة هاري بوتر. بعد تخرجها بسنوات قليلة مرت بعدة أزمات، منها إن هي فشلت في حياتها الزوجية وقعدت سنوات بدون عمل. وبعد كتابتها لسلسلة هاري بوتر تم رفضها من أكتر من 12 دار نشر. بالصبر والإصرار والعزيمة والمحاولة والفشل والتعلم من الفشل، قدرت جي كي إنها توصل بالسلسلة للعالمية وتباع منها أكتر من 500 مليون نسخة في جميع أنحاء العالم، والسلسلة كمان اتحولت لفيلم عظيم ليه أجزاء كتيرة جدا. القصة اللي بعد كده هي قصة محمود العربي، حيث بدأ من بائع في محل وتحول إلى أكبر رجل أعمال في الشرق الأوسط. واتولد في مركز أشمون في محافظة المنوفية من أسرة بسيطة، وكان والده فلاح بسيط وما قدرش إن هو يتعلم بسبب ظروف أسرته المادية، ولكنه دخل الكتاب لمدة 3 سنين لحفظ القرآن الكريم. ووالده توفى في عمر صغير جدا، اللي اضطر إنه يسافر للقاهرة عشان يعمل في إحدى محلات الأدوات المكتبية وهو عمره لم يتجاوز 20 عام. وحب محمود للتجارة بادئ منذ الصغر، حتى لما كان صغير في قريته كان بيبيع ألعاب الأطفال على فرشة قدام بيته، وانتقل حبه للتجارة معاه وشغفه بيها لما كبر وانتقل إلى القاهرة. فضل ينتقل من عمل إلى آخر لحد ما بقى صاحب عمل، وقدر بعد نجاحاته المتتالية أن يكون شريك في محل الأجهزة الكهربائية في الموسكي. وبعد نجاح متتالي قدر أنه يكون هو صاحب المحل. مش بس كده، قدر أنه يكبر المحل ده لسلسلة محلات. الحاج محمود ما وقفش بس على فكرة المحلات، ده هو كمان فكر أنه يعمل مصنع للأحبار. وطموحه ما وقفش بس عند كده، فكر العربي أنه يوصل لشركة كبيرة جدا من شركات الإلكترونيات اللي موجودة في اليابان، واستعان بده بطالب ياباني موجود في مصر. قدر أنه هو يوصله لشركة توشيبا في اليابان، وقدر أنه هو يوصل لصفقة معاهم أنه هو ياخد منهم توكيل توشيبا في مصر. وقدر بعد حصوله على التوكيل ده أنه ينشئ مصنع هنا في مصر لشركة توشيبا. ومش بس كده، قدر كمان أنه يوسع في المصنع ده ويوفر أكتر من 10,000 فرصة عمل للشباب، وقدر أنه يكون رئيس الغرفة التجارية لأكتر من 12 سنة. وحصل على أوسام من اليابان لتوطيد العلاقات المصرية اليابانية. ودي قصة الحاج محمود العربي اللي بسبب حبه وعشقه الشديد للتجارة استحمل مشاكل وفشل كتير جدا، قدر يوصله لنجاحات كتيرة جدا في حياته. وفي أمثلة تانية كتير جدا لأشخاص قدروا يتفائلوا ويتحدوا الصعاب وقدروا يحولوا الفشل لنجاح. لو عايزين تسمعوها اكتبوا لنا في الكومنتات، وما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير وتشتركوا معانا في القناة. وحاجة أخيرة عايز أقول لكم عليها، مش معنى إن أنت وصلت للنجاح إنك وصلت لسر السعادة، لأن سر السعادة ده حاجة تانية خالص، ممكن نتكلم عنه في حلقة تانية جديدة لو أنتوا عايزين. كنت معاكم حسين الجندي في الذئب ذات أمي، ودمتم سالمين.